وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، أما بعد، فلقد مر معنا في أول درس أن مقاصد الطهارة 4. أخذنا من مقاصد الطهارة الوضوء والغسل، والآن نحن في التيمم، ثم بعد ذلك يبقى المقصد الرابع وهو إزالة النجاسة. في التيمم في الدرس الماضي ذكرنا أسباب التيمم وأنها 3، وذكرنا شروط التيمم وهي 10، ووقفنا عند فرائض التيمم. فقال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلمه آمين: فصل: فروض التيمم 5. فروض التيمم 5: الأول نقل التراب، والثاني النية، والثالث مسح الوجه، والرابع مسح اليدين إلى المرفقين، والخامس الترتيب بين المسحتين. الفرض الأول من فروض الوضوء نقل التراب، فلا بد أن المتيمم يقوم بنقل التراب إلى العضوين، إلى الوجه وإلى اليدين. بمعنى آخر أن التراب لو صب عليه، كان جالسا في مكان فسكب عليه التراب، فإن هذا لا يجزئه عن التيمم، لأنه لم ينقله هو، وإنما سكب عليه، فلا بد من نقل التراب. هذا الفرض الأول. الفرض الثاني لا بد أن ينوي، لأن التيمم عبادة، والعبادات لا تصح إلا بنية، لقول النبي صلى الله عليه وسلم: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. وقد مر معنا في درس ماض أن النية يتعلق بها 7 أحكام، جمعها الناظم في بيت واحد فقال: إيش قال؟ حقيقة، حكم، محل، وزمن. أيوة، كيفية، شرط، ومقصود حسن. أحسنت، واضح. الفرض الثالث من فروض التيمم مسح الوجه، فلا بد أن يمسح وجهه جميعه بالتراب، ولا بد أن يبقى شيء من التراب على الوجه، لقول الله تبارك وتعالى: فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه. من هنا تفيد التبعيض، أي لا بد أن يبقى شيء من لا بد أن يبقى شيء من التراب على الوجه. والفرض الرابع من فروض التيمم مسح اليدين إلى المرفقين. هذا مذهب الشافعية، أن مسح اليدين إلى المرفقين. وقد ذكرت لكم في ما مضى أن الإمام الشافعي رحمه الله تعالى لما بلغه حديث عمار بن ياسر في التيمم أن النبي صلى الله عليه وسلم عندما علمه التيمم ضرب بيديه ثم مسح وجهه وظاهر كفيه. قال الإمام الشافعي رحمه الله: لو صح حديث عمار لقلت به. لو صح حديث عمار لقلت به، أي أن المسح سيقصر على الكفين. لكن حديث عمار لم يصل إلى الشافعي رحمه الله بإسناد صحيح، ثم إن البخاري ومسلم وقفا على أسانيد صحيحة، وخرج هذا الحديث نفسه في الصحيحين. والشافعي رحمه الله تعالى كان متقدما في الزمان عليهما، لأن الشافعي رحمه الله مات سنة 204 هجرية في بداية شهر رجب، 1 رجب 204 هجرية، بينما كان عمر البخاري في ذلك الوقت 10 سنوات، لأن الإمام البخاري رحمه الله ولد سنة 194 هجرية، وكان ميلاد الإمام مسلم بعد البخاري، وكانت وفاة الإمام البخاري سنة 256 هجرية، ووفاة الإمام مسلم سنة 261 هجرية، أي بعد موت البخاري بنحو 5 سنوات. واضح أو لا؟
وبالتالي الإمام الشافعي رحمه الله تعالى لم يطلع على الصحيحين، ولم يبلغه هذا الحديث أي حديث عمار بإسناد صحيح، إنما بلغه بإسناد ضعيف، فقال لو صح حديث عمار لقلت به. وعلى كل حال المعتمد في المذهب أن المسح يكون إلى المرفقين، وهذا ثبت بأسانيد صحيحة عن ابن عمر رضي الله عنهما أنه كان إذا تيمم مسح إلى المرفقين. الذي ثبت عن ابن عمر المسح إلى المرفقين، وهذا هو المعتمد في المذهب، لكن القوي من حيث الدليل أن المسح فقط يكون إلى الكفين، وهذا ما اختاره الرافعي من الشافعية. والرافعي من الشافعية أحد كبار المحققين في المذهب، حتى أن الشافعية رحمهم الله إذا قالوا اعتمده الشيخان يقصدون من؟ يقصدون الرافعي والنووي. الرافعي رحمه الله في هذه المسألة اعتمد ما دل عليه الحديث، وإن كان هو ليس المعتمد في المذهب. على كل حال هذه مسألة خلافية، وأنت الأفضل أن تقتصر على الكفين لظاهر الحديث، فإن مسحت إلى المرفقين فلا لوم عليك. واضح يا مشايخ ولا لا؟ إن شاء الله. وقد ذكرنا في أكثر من مرة أنه في المسائل الخلافية لابد أن تتسع صدورنا لخلاف الفقهاء. الأمر الخامس الترتيب بين المسحتين، فلا بد أن يقدم مسحة الوجه أولا ثم مسحة اليدين. فلو أنه عكس مسح يديه ثم مسح وجهه فلا يصح تيممه، فالترتيب هنا لا بد منه، كما أن الترتيب في الوضوء لا بد منه. قال المؤلف رحمه الله: مبطلات التيمم. مبطلات التيمم ثلاثة أشياء. أول مبطل من مبطلات التيمم كل شيء يبطل الوضوء فإنه يبطل التيمم. هذه قاعدة، كل نواقض الوضوء هي مبطلات التيمم. ونواقض الوضوء التي مرت معنا هنا 4. أولها الخارج من السبيلين إلا المني، صح؟ الثاني زوال العقل بنوم أو سكر أو إغماء. الثالث لمس بشرة المرأة الأجنبية من غير حائل، صح؟ الرابع لمس الفرج، سواء فرج الإنسان نفسه أو فرج غيره. هذه نواقض الوضوء 4. وزاد النووي رحمه الله اختيارا لا مذهبا النقض بأكل لحم الجزور أي لحم الإبل، واضح؟ وهو مذهب أحمد. هذه نواقض الوضوء، فكل هذه النواقض التي تنقض الوضوء تنقض أيضا التيمم. إذن ما أبطل الوضوء يبطل التيمم. 1. 2. توهم الماء يبطل التيمم، واضح لنا؟ إذا توهم الإنسان وجود الماء فإن تيممه ينتقض. ولذلك يقول الفقهاء لا تيمم مع وجود الماء، أو يقولون إذا جاء الماء بطل التيمم. هذه صارت أشبه ما يكون بالمثل السائر، صارت مثلا. فمثلا إذا أراد إنسان أن يفعل شيئا نيابة عن آخر، مثلا أردت أن أخطب بكم الجمعة نيابة عن الخطيب الرسمي، لأن الخطيب الرسمي مريض أو مسافر، وفجأة جاء الخطيب الرسمي الراتب، أقول ماذا؟ أقول إذا جاء الماء بطل التيمم. صار أشبه ما يكون بالمثل، صح؟ وهي أيضا ضابط فقهي، فإذا وجد الماء لا حاجة للتيمم. لكن هنا في تفريع الفقهاء، لو أن الإنسان تيمم ثم وجد الماء قبل أن يبدأ في الصلاة، هنا يبطل التيمم.
لكن لو تيمم الإنسان وصلى وفي أثناء الصلاة جاء الماء، هذا صورة ثانية. الصورة الثالثة: إذا تيمم وصلى وبعد فراغه من الصلاة، بعد انتهائه من الصلاة جاء الماء. كم صارت عندك صور؟ 3 صور. انتبه معي. الصورة الأولى: إذا حصل أنه تيمم وصلى، عفوا، إذا حصل أنه تيمم وقبل أن يصلي جاء الماء، هنا باتفاق الفقهاء أن التيمم يبطل ويجب عليه أن يستعمل الماء. قال النبي عليه الصلاة والسلام: الصعيد الطيب طهور المسلم وإن لم يجد الماء 10 سنين، فإذا وجده فليتق الله وليمسه بشرته. هذه الحالة الأولى. الحالة الثانية: إذا وجد الماء أو إذا جاء الماء أثناء الصلاة. طبعا هنا في تفصيل للشافعية، إذا كانت هذه الصلاة مما يجب قضاؤها أو مما لا يجب قضاؤها. بمعنى آخر: إذا كان يصلي في سفر أو كان يصلي في حضر. بمعنى ثالث: إذا كان يصلي في مكان يغلب فيه انعدام الماء أو في مكان يغلب فيه وجود الماء. هذا تفصيل معتمد عند فقهائنا الشافعية، لكن لن أذكره الآن لأنه يناسب مرحلة فوقكم. يعني إذا درسنا كتابا أكبر من هذا سأذكره لكم، لكن سنأخذ الحكم العام. إذا جاء الماء وأنت تصلي صلاة بتيمم في أثناء الصلاة، فالحكم عند الشافعية أن الصلاة لا تبطل، بل أنت مخير. إن شئت أتممت صلاتك، وإن شئت قطعتها وتوضأت وصليت بالوضوء. لو سألت فقهاءنا الشافعية ما الأفضل؟ هل الأفضل أني أستمر بالتيمم أو الأفضل أني أقطعها وأتوضأ؟ سيقولون لك الأفضل أن تقطعها وأن تتوضأ وتصلي بالوضوء. واضح ولا لا؟ واضح. ولذلك قال صاحب الزبد: مبطله ما أبطل الوضوء مع توهم الماء بلا شيء منع قبل ابتداء الصلاة. إذا توهم الماء قبل ابتداء الصلاة. أما فيها، أي أما إذا توهم الماء في أثناء الصلاة، أما فيها فمن عليه واجب يقضيها أبطل وإلا لا، ولكن أفضل إبطالها كي بالوضوء تفعل. ولكن أفضل إبطالها كي بالوضوء تفعل. هذه الصورة الثانية. الصورة الثالثة: إذا صليت صلاتك بالتيمم وبعد انتهاء الصلاة جاء الماء، فلست ملزما بإعادة الصلاة إلا عند الشافعية إذا تيممت في مكان يغلب فيه وجود الماء. تمام؟ وهذا قلت لكم سأتركه إلى الكتاب الذي ستدرسونه بعد هذا الكتاب إن شاء الله، لأنه يحتاج إلى قليل من التفريع. هذا الأمر الثاني من مبطلات التيمم. إذن عندنا الأمر الأول: كل ما أبطل الوضوء يبطل التيمم. الأمر الثاني: توهم الماء. الأمر الثالث: الردة. الردة قطع الإسلام، أي الخروج من الإسلام، إما باعتقاد أو بقول أو بفعل. الردة معناها قطع الإسلام. وإذا ارتد الإنسان فإن تيممه يبطل. خليك معي. شخص متيمم تيمم وكان من المفترض أن يتيمم ويصلي الظهر، تيمم ثم ارتد عن الإسلام، صار كافرا. واضح ولا لا؟ ثم نصح أو استتيب فعاد إلى الإسلام مرة أخرى، وأراد أن يصلي الظهر بذات التيمم الذي تيممه قبل الردة. هل له أن يصلي الظهر بذلك التيمم؟ لا.
لأن الردة تبطل تيممه. واضح لنا؟ الردة تبطل التيمم. واضح الصورة أو بعيدها. شخص تيمم ليصلي الظهر، وقبل أن يصلي الظهر ارتد عن الإسلام، ثم استتيب أو نصح فعاد إلى الإسلام مرة أخرى، فهل له أن يصلي الظهر بنفس التيمم السابق؟ لا، تيممه بطل. ما الذي أبطل التيمم؟ ارتداده عن الإسلام. فهمنا هذا. شخص آخر توضأ ليصلي الظهر، تمام؟ توضأ ليصلي الظهر، وقبل أن يصلي الظهر ارتد عن الإسلام، ثم نصح أو استتيب فعاد إلى الإسلام، وأراد أن يصلي الظهر بنفس الوضوء السابق. هل له أن يصلي الظهر بنفس الوضوء السابق أم لا؟ له أن يصلي الظهر بنفس الوضوء السابق، لأن الردة لا تبطل الوضوء. ولم نذكر الردة في نواقض الوضوء. نواقض الوضوء 4 لم نذكر فيها الردة، صح؟ الردة لا تبطل الوضوء، لكن الردة تبطل التيمم. لماذا؟ لأن التيمم طهارة ضعيفة، والطهارة الضعيفة يؤثر فيها أي شيء، حتى الردة تؤثر فيها. لكن الوضوء طهارة أصلية فلا يتأثر بالردة. واضح لنا؟ ولذلك قال صاحب الزبد يشير إلى هذه المسألة. اسمعنا يا أبا حويرث. قال صاحب الزبد يشير إلى هذه المسألة: وردة تبطل، أي تبطل التيمم، وردة تبطل للتوضي، أي لا تبطل الوضوء، وردة تبطل للتوضي جدد تيمما لكل فرض. واضح ولا لا؟ أي أن الردة تبطل التيمم لا تبطل الوضوء. ثم ذكر مسألة أخرى قد مرت معنا، أنه يلزمك أن تجدد التيمم لكل صلاة فرض، فالتيمم الواحد تصلي به فرضا واحدا وما شئت من النوافل، فإذا أردت أن تصلي فرضا آخر فلا بد أن تجدد التيمم. وهذا ثبت بأسانيد صحيحة عن ابن عباس رضي الله عنهما، ودل عليه ظاهر الآية الكريمة في سورة المائدة. واضح يا مشايخ؟ تمام. قال المؤلف رحمه الله تعالى هنا، نعيد قراءة العبارة: مبطلات التيمم 3: 1 ما أبطل الوضوء، 2 الردة، 3 توهم الماء إن تيمم لفقده. ومما ينبغي ذكره هنا على ذكر الردة أن الأعمال الصالحة لا تحبط. واضح؟ أن الأعمال الصالحة لا تحبط بمجرد أن يرتد الإنسان عن الإسلام، بل يكون حبوط الأعمال إذا ارتد عن الإسلام واستمرت الردة إلى الموت. أما الإنسان إذا ارتد عن الإسلام ثم عاد إلى الإسلام مرة أخرى فأعماله الصالحة التي عملها من قبل تبقى. ولذلك مثلا إذا حج الإنسان حجة الإسلام وعمره 30 سنة، وبعدها بسنوات ارتد وعاش 5 سنوات أو 6 سنوات في الردة، ثم عاد مرة أخرى إلى الإسلام، فهل يلزم أن يحج حجة الإسلام مرة أخرى لأن الحجة الأولى بطلت بالردة؟ أسألكم، لا يلزمه، لا يلزمه، لأن الأعمال الصالحة لا تبطل بمجرد أنه يرتد. من أين أتينا بهذا الكلام؟ هذا الكلام استنبطه الإمام الشافعي رحمه الله تعالى من الآية الكريمة. قال الله عز وجل في سورة البقرة: ومن يرتدد منكم عن دينه إيش بعدها؟ فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم. كم شرط؟ شرطين: أولا يرتدد، والثاني يموت. أما لو حصلت ردة ولم يحصل موت فأعماله الصالحة لا زالت موجودة. واضح ولا لا؟
ولأجل هذا من منكم درس نزهة النظر في علم المصطلح؟ ها؟ أيوة، إيش عرفوا الصحابي؟ أنت درستها؟ أيوة أحسنت. أيوة ممتاز ممتاز، يستحضر المسألة. عرفوا الصحابي أنه من لقي النبي صلى الله عليه وسلم مؤمنا به ومات على ذلك، أي مات على الإيمان، وإن تخللته ردة في الأصح، هكذا قال الحافظ ابن حجر، صح؟ وهذا بناء على هذه المسألة، أن العمل الصالح لا يبطل بمجرد الردة، إنما يبطل إذا حصلت ردة واستمرت إلى الموت. واضح ولا لا؟ تفضل يا شيخ. تفضل شيخنا. نعم. هناك الآية الله عز وجل وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. نعم، الآية هذه وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا، أي في من مات على الكفر، لأن الآية هذه في الآخرة وليست في الدنيا. واضح؟ أي أن أعمال الكفار في الآخرة يجعلها الله عز وجل هباء منثورا. أعمال الكفار، من الكفار؟ أي الذين ماتوا على الكفر. لكن لو ذكرت الآية الأخرى التي في سورة الزمر، لئن أشركت ليحبطن عملك، هذه تشير إلى أن حبوط الأعمال يكون بالشرك فقط. والإمام الشافعي رحمه الله تعالى أجاب عنها بأن هذه الآية مطلقة، وآية سورة البقرة مقيدة، ومعلوم عند الأصوليين أن المطلق يحمل على المقيد، وبالتالي لا بد من شرطين في حصول حبوط الأعمال: أولا الردة إلى الكفر، والثاني أن يموت على ذلك. أنا فعلا خرجت قليلا عن الدرس، لكن هذه فائدة تتعلق أيضا بالدرس. نعود إلى درسنا. قال المؤلف رحمه الله تعالى: مبطلات التيمم ثلاثة ذكرناها، ثم قال: فصل الذي يطهر من النجاسات. بعد أن تم الكلام على المقصد الثالث من مقاصد الطهارة وهو التيمم، بدأ في المقصد الرابع من مقاصد الطهارة وهو إزالة النجاسة. ذلك لأننا ذكرنا في أول درس أن تعريف الطهارة البسيط أنها رفع حدث أو إزالة نجس. ورفع الحدث إما أن يكون حدثا أصغر فيرفع بالوضوء، وإما أن يكون حدثا أكبر فيرفع بالغسل، وإما أن ينعدم الماء فيستعمل التيمم. والقسم الثاني إزالة نجس، وهو موضوع درسنا الآن. فقال المؤلف رحمه الله: الذي يطهر من النجاسات ثلاثة: الخمر إذا تخللت بنفسها، وجلد الميتة إذا دبغ، وما صار حيوانا. هذه أشياء تطهر وهي في الأصل نجسة فقط، بمعنى آخر أن النجاسات لا يمكن أن تصير طاهرة. الأشياء النجسة لا يمكن أن تصير طاهرة إلا هذه الثلاث: الخمر إذا تخللت، وجلد الميتة إذا دبغ، وما صار حيوانا. نشرحها واحدا واحدا. أولها الخمر إذا تخللت. الخمر نجسة، الخمر نجسة، وهذا قول جمهور العلماء ومنهم الشافعية أن الخمر نجسة. لكن الخمر إذا انقلبت إلى خل، إذا صارت خلا، تنقلب من كونها نجسة إلى كونها طاهرة. تعرفون الخل صح؟ تشربونه؟ تشربون الخل ولا ما تشربون الخل؟ ثبت في الحديث في صحيح مسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: نعم الإدام الخل. صح؟ إدام البسطاء الفقراء، يعني ممكن يأخذ خبزة ويأكل خل. واضح ولا لا؟ وبعض الفقهاء يقولون المقصود بالخل هنا خل التمر، خل التمر، مش الخل المعروف عندنا هذا. تمام؟ على كل حال الخل مفيد، خاصة لمن كان في بطنه
ديدان وما شابه ذلك، الخل يقتلها. الخل قبل أن يكون خلا يكون خمرا، تمام؟ هذا الخمر يترك فترة من الزمن حتى يتخلل فينقلب إلى خل. نفترض على سبيل المثال هنا إناء، هذا الإناء يوجد فيه خمر، وأنا أريد أن هذا الخمر يصير إيش؟ خلا لأبيعه، واضح؟ لأبيعه خلا. فماذا عملت؟ تركت هذا الخمر أياما، 10 أيام، 15 يوما، ثم جئت أنظر إليه فإذا به قد صار خلا، إذن يطهر، صار طاهرا بعد أن كان نجسا، لكن بشرط أنه يتخلل بنفسه. إيش معنى بنفسه؟ ما معنى بنفسه؟ أي لا ترمي فيه أي مادة أخرى. لو استعملت مواد، مثلا بعض الناس حتى يتخلل الخمر بسرعة يضع بصل، يأخذ رأسين بصل يحطها فيه، واضح لا؟ الآن حتى ولو صارت خمر، عفوا، حتى لو صارت خل تكون نجسة. ليش؟ لأنك عندما وضعت البصل في الخمر ماذا يحصل للبصل؟ يكون طاهرا أم نجسا؟ نجس، صح؟ عندما وضعت البصل في الخمر صار البصل نجسا، فلما صار خلا من الذي ينجسه؟ هذا البصل، بيصير خل متنجس بالبصل، واضح لا؟ لكن لو كان الخمر في هذا الإناء وتخلل بنفسه، حتى وإن وضعته فوق النار ما يأثر، لأنك لو وضعته فوق النار سيحصل له ماذا؟ تخلل سريع. وحتى لو وضعته فوق الشمس، يعني تحت الشمس، واضح؟ أيضا سيتخلل بسرعة، هنا لا يؤثر. المهم لا تضع شيئا بداخله. وإلى هذا أشار صاحب الزبد بقوله: وتطهر الخمر إذا تخللت بنفسها وإن غلت. إيش معنى غلت؟ اشتعلت النار تحتها أو قد تحتها النار، وإن غلت أو نقلت. إيش معنى نقلت؟ أي نقلت من الظل إلى الشمس لتتخلل بسرعة. فقال: وتطهر الخمر إذا تخللت بنفسها وإن غلت أو نقلت. واضح لا؟ واضح هذه المسألة. إذن أول شيء يطهر من النجاسات الخمر بشرط أن تتخلل بنفسها. الأمر الثاني، تفضل شيخنا. نعم. نجاسة حسية. مذهب. نعم. نعم. بالنسبة للخمر مذهب جمهور الفقهاء أن نجاستها نجاسة حسية، ما عدا جماعة من المالكية، تمام؟ حتى عند المالكية في خلاف، لكن جماعة من فقهاء المالكية قالوا إن نجاسة الخمر نجاسة معنوية ليست نجاسة حسية، بمعنى أن الخمر نجاستها نجاسة تحريم، لأنها محرمة فصارت نجسة معنويا ليست حسيا، أي أنها لو أصابت ثيابك أو بدنك وصليت صلاتك صحيحة. لكن مذهب جمهور الفقهاء أن نجاستها نجاسة حسية. نعم، فيها خلاف يعني بين الفقهاء، لكن هذا الذي قرره أكثر الفقهاء، ومنهم فقهاء الشافعية عليهم رحمة الله. الإيه؟ الكولونيا، أيوة، يعني علة النجاسة هي الإسكار، فكل مسكر نجس بشرط أن يكون هذا المسكر مائعا، يعني سائلا، فكل مسكر مائع نجس. ولهذا صاحب الزبد لما ذكر النجاسات قال في أول بيت في باب النجاسات: المسكر المائع والخنزير والكلب مع فرعيهما والسور
وميتة مع العظام والشعر والصوف لا مأكولة ولا بشر، إلى آخر ما قال. الشاهد عندما قال المسكر المائع، قال الفقهاء الشيء المسكر إذا كان سائلا فهو نجس، أما المسكر غير المائع فإنه طاهر وإن كان حراما. وبالتالي الحشيش، هذه المخدرات الجافة، من حيث الطهارة والنجاسة طاهرة، لكنها حرام أيضا. نحن لا نتكلم عن التحريم والحل، من حيث التحريم متفقين على التحريم، لكنها من حيث الطهارة والنجاسة طاهرة. متى تكون نجسة؟ إذا كان مسكرا مائعا، واضح؟ وبالتالي هذه الكولونيا نفس الحكم بيكون فيها. طيب، الأمر الأول الذي يطهر من النجاسات الخمر إذا تخللت. الأمر الثاني ايش قلنا؟ جلد الميتة إذا دبغ. الدباغ معناه إزالة فضلات الجلد من اللحم والدم والشحم عن الجلد وتنظيفه، واضح؟ قال النبي عليه الصلاة والسلام أيما إهاب دبغ فقد طهر. الإهاب ما هو؟ الإهاب هو الجلد. الجلد قبل أن يدبغ يسمى إهابا. إهاب، ألف ها ألف باء، إهاب. أيما إهاب دبغ فقد طهر، فالجلد إذا دبغ يطهر. وعند الشافعية كل الجلود تطهر بالدباغ إلا جلد الكلب وجلد الخنزير. كل الجلود لو دبغتها تطهر بالدباغ إلا جلد الكلب وجلد الخنزير. تمام؟ وجلد ميتة، ايش قال صاحب الزبد يا حريص؟ قال وجلد ميتة سوى خنزير بر، والكلب إن يدبغ بحريف طهر. تمام، حفظت البيت. وجلد ميتة سوى خنزير بر، والكلب إن يدبغ بحريف طهر. الدباغ تكون بمادة حريفة. ايش معنى حريفة؟ يعني مادة لاذعة. اليوم تستطيع أن تقول بمثل، تعرفون الليمون؟ بمثل الليمون، يعني لو وضعتها على لسانك تلذع. تمام؟ والقرض. وممكن تستعمل المنظفات الموجودة الآن مثل الفلاش مثلا والديتول والأشياء هذه. بعضهم يستعمل قشر الرمان، بعضهم يستعمل درق الطير، يعني روث الطير، واضح ولا لا؟ أيا كان كل هذه مواد تصلح للدباغ. الشاهد أن تعلم أن كل جلد ميتة يطهر بالدباغ إلا جلد الكلب وجلد الخنزير. الأمر الثالث مما يطهر ما صار حيوانا. إيش معنى ما صار حيوانا؟ أحيانا إذا وجدت ميتة في الطريق، قد تجد مثلا شاة ميتة، قد تجد مثلا قطة ميتة أو ما شابه ذلك، تتحلل هذه الميتة ويخرج منها دود صغار، صح؟ هذه الدود من أين أتت؟ من هذه الميتة، أليس كذلك؟ تولدت من الميتة، صح؟ هذا الدود حي. هل هذا الدود طاهر أم ناجس؟ لو نظرت إلى أصل منشأه لقلت أنه نجس لأنه نشأ من الميتة، صح؟ ولو نظرت إلى كونه حيا لقلت أنه طاهر. فهنا الفقهاء غلبوا جانب الطهارة، فنظروا إلى حياته فحكموا عليه أنه طاهر، وبالتالي قالوا ما صار حيوانا. إيش معنى ما صار حيوانا؟ أي أن هذا الدود الذي تولد من النجاسة إذا صار حيا يتحرك يدب، تمام، فإنه يكون طاهرا. إيش معنى يكون طاهرا؟ بمعنى أنه لو جاء في جسدك، تمام، مع أنه قذر، يعني نحن لا نتكلم لأنه لا تلازم بين القذارة والنجاسة. قد يكون الشيء قذرا وليس بنجس. فمثلا
المخاط قذر لكنه ليس بنجس، تمام لنا. وقد يكون الشيء نجسا لكن الإنسان لا يراه قذرا، فالذين يشربون الخمر نحن نقول أنها نجسة وهم عندهم من أطهر الشراب، صح ولا لا؟ إذن لا تلازم بين هذا وهذا، فالأشياء قد تكون قذرة لكن ليست نجسة، وقد تكون نجسة وبعض الناس لا يراها قذرة. فما تولد من ميتة فصار حيوانا هذا يصير طاهرا. إذن النجاسات التي تطهر ثلاثة. الأمر الأول قلنا إيش الأمر الأول؟ ذكرونا. الخمر إذا تخللت. الثاني أي جلد إذا دبر. الثالث ما صار حيوان. واضح لنا؟ أسأل الله سبحانه وتعالى أن يرزقنا العلم النافع والعمل الصالح، وأن يغفر درجاتنا، وأن يرفع درجاتنا، وأن يغفر ذنوبنا، وأن يكشف كروبنا، وأن يصلح قلوبنا، إنه جواد كريم بر رحيم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. حياكم الله.